الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب الله أكبر الله أكبر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية وما أدراك ما هي نار حامية ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم إنك عفو كريم رحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر. اللهم لك الحمد. الله أكبر. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر.
الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا الله. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فاغفر یا اللہ معاف فرما دیجیے، یا اللہ معاف فرما دیجیے، یا اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دیجیے، اللہ مجھے معاف کریے، یا اللہ معاف فرما دیجیے. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. یا اللہ آپ کا شکریہ، آپ نے مسئلے کو سنی. یا اللہ یہ آپ کی امانت، یا اللہ اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہم اس کا حق نہ ادا کر سکے، یا اللہ معافی ہے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یا اللہ ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے والد صاحب کا اعتکاف قبول کیجیے. اللہ کا اعتکاف قبول فرما دیجیے. یا اللہ اخلاص دے دیجیے، یا اللہ اخلاص دے دیجیے. یا اللہ جب تک زندہ، یا اللہ مسلح سننے کی توفیق عطا، مضبوط یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، سمجھنے کی توفیق عطا، یا اللہ عمل کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہمیں قرآن والا بنا دیجیے، قرآن سے جوڑ دیجیے. یا اللہ قرآن سے جوڑ دیجیے. یا اللہ بڑے دور ہو گئے. یا اللہ توبہ. یا اللہ رمضان کا مہینہ آخری ہے، آخری دو راتیں. یا اللہ بخش دیجیے. یا اللہ ایک ایک کو بخش دیجیے. اللہ یا اللہ کیا کہتے ہیں ہاتھ چھوڑ دیے اپنے سے. یا اللہ ایک ایک کو بخش دیجیے. اللہ یا اللہ معاف کر دیجیے. یا اللہ تو طالب علم قرآن پڑھ رہے ہیں، یا اللہ ان کو قبول فرما لیجیے. یا اللہ ایک ایک کو قبول فرما دیجیے. یا اللہ جس کی جو حجائز حاجات ہیں، یا اللہ جو بیمار ہے، یا اللہ ہمارے والدین کو صحت عطا فرما دیجیے. ہمارے بھائی عبدالوہاب صاحب اتنی دور سے مہینہ آتے رہے، یا اللہ ان کو قبول کر لیجیے. یا اللہ ان کو قرآن نے برکت دیتی ہے. اللہ اتنی محنت کرتے تھے، صبح دفتر جاتے تھے، پھر شام کو بھی رسپارہ سننے کے لیے آتے تھے، پھر رسپارہ سنا کے جاتے تھے. اللہ آپ کو پتہ. یا اللہ ان کو بخش دے. یا اللہ ان کی والدین کو بخش دے. یا اللہ ان کی والدہ کے لیے آسانی فرما دے، ان کی وہ بیمار ان کی صحت عطا فرما دے، کامل صحت عطا فرما دے. اسی طرح سے ہمارے جامع شرفیہ کے محترم حضرت مولانا فضل رحیم صاحب بیچاروں کی زبان بند ہو گئی. یا اللہ ان کو بھی صحت عطا فرما دیجیے، کامل صحت عطا فرما دیجیے. یا اللہ اور یا اللہ جو لوگ دنیا سے فوت ہو گئے، ہمارے دادا دادی، ہمارے نانا، ہمارے نانی، اور یا اللہ ہماری چاچی، اسی طرح سے یا اللہ ہمارے تایا، اور یا اللہ جتنے عزیز و اقارب، یا اللہ جتنے عزیز و اقارب ہے، یا اللہ میرے دادا استاد قاری نیاز صاحب، میرے استاد قاری عبدالرحمن مرحوم صاحب، یا اللہ جس کے یا اللہ جو عزیز و اقارب ہے، یا اللہ اس کا ثواب ہم ان کو ہدیہ کر دیں. یا اللہ ان کی قبر کو ٹھنڈا کر دیجیے. یا اللہ ہماری قبروں کو اسے ٹھنڈا کر دیجیے. یا اللہ ہماری قبر کو ٹھنڈا کرنے والا بنا دیجیے. یا اللہ جس کی جو جائز حاجات ہے، یا اللہ پوری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ معاف فرما دیجیے.
یا اللہ عافیت سے معاف کر دیجئے یا اللہ آپ کا کیا جائے گا آپ معاف کر دیں گے یا اللہ آپ اچھے ہم برے یا اللہ ہم معاف فرما دیجئے یا اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے یا اللہ ہمیں توبہ قبول فرما لیجئے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم سمعنا واعطانا غفرانك ربنا واليك المصير وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اور آخر میں دعا فرمائے ہمارے استاد صاحب کے لیے یا اللہ ان کو بھی اللہ پاک ترقی عطا فرمائے یا اللہ ان کی محنت جو اللہ آج مصلی پہ کھڑے ہیں اللہ ان کو بھی ترقی عطا فرما ان کے بچوں کے لیے اللہ ان کے بچوں کو قرآن کے قبول فرما لے میرے گھر والوں کی بھی دعا فرمائے اللہ ان کو بھی قرآن کے قبول فرما لیجیے اور یا اللہ پاک سب کو قرآن کے قبول فرما لے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.